السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شوفوا يا اخواتي يا متابعيني، شوفوا انا حبيت اعمل لبنتي توزيعات في مناسبة الغمرة تبعتها الحنة. حبيت اسويه انا بايدي، ما بدي اشتريه من برا، واصور لكم اياه عشان اوريكم اياه. شوفوا هذه طبعا سبق انا سويت هذا الاشي وكتبت عليه بشاير ومحمد. من اسهل ما يمكن هذه الاشياء، سهلة ما عليها اي مشاكل، بس حلوة حلوة. فانا طبعا خس علي هذا الوردة، خس علي هذا الوردة، فانا اليوم جبت اضيف له هذا الورد. شوفوا هذا الورد هحطه في الجزء اللي هنا على بركة الله، ان شاء الله ينال اعجابكم. شوفوا يا حبايبي، هذه علب تتباع في المحلات. سبق انا قبل هيك عملت هذا الفيديو زيه، حبيت اعيده لبنتي تاني. وهذا بتحطي حبة الشوكولاتة اللي تناسبك، اللي الاسم اللي بدك اياه فيها، وبتعملي اللوجو اللي بيحبك فيه، بتختاريه على فراشة، على تاج، على عصفور، على تخرج، زي ما بدك. بعد كده حبيت انا اسويها يعني هذا طبعا مقصقص بتباع بالسوق، بتحطيها هيك وبعدين بتلميها هيك. لما انا لميتها هيك لقيت انه الاسم ضاع جوا الاسم، مش بارز مش باين، فاضطريت اني اقلب هذه على قفاها هيك، وبعدين الم الروجانزا. هذا مقطع الروجانزا وجاهز في السوق. بعدين نجيب العود هذا شايفينه وبنلفه حوالين حبة الشوكولاتة، شايفين؟ بعدين عشان نمكن الاشي ونخليه ممكن ناخذ من هذه التشكيلة. شوفي التشكيلة هذه تيجي حزمة هي كده تنشرى، أو ممكن تتنسقي زي ما تحبي، يعني هذا شيء راجع لك. تقومي تقصيها بالمقص هيك، شايفين هذا الجزء. شايفينه؟ بعدين تجيبي هذه حبة الشوكولاتة، طبعا حطيتي فيها اللوجو اللي بدك اياه، سوي هذه هيك، تعملي بالمسدس صغيرة هيك، بعدين بتلزقي اللي انت قطعتيها بهذا الشكل، بتتنيها بهذا الشكل كده. شوفوا كيف تاخد وضع، يعني شكلي مرة مرة من اللي مرة من هذا الورد، ومرة من هذا، ومرة من هذا الورد. كل شيء حلو، شايفين؟ ما شاء الله تبارك الله. بيقولوا لي انك شبه، انك زي حتى مني، روحي روحك واخدة قلبي بالمشاعر والكلام. بيقولوا لي اللي شافوكي كتير لقوكي بنتي روحي، ده بسلامي واهتمامي يا بختي قالوا بنتي حبيبتي يا سلام. الأغنية دي لكل أم بتحب بنتها. بيقولوا لي إنك شبهي، إنك زي حتة مني، روحي روحي. روحك واخدة قلب في المشاعر والكلام. بيقولوا لي اللي شافوكي كتير لقوكي بنتي روحك، ده في سلامي واهتمامي يا بختي قالوا بنتي حبيبتي يا سلام. بيقولوا لي اللي شافوكي كتير لقوكي بنتي روحك، ده في سلامي واهتمامي يا بختي قالوا بنتي حبيبتي.